صار لي فترة وعدتكم بفيديوهات كثير، بس أوقات يكون فيها تفكيري إيجابي ويجيب نتيجة، وأوقات يكون سلبي وبدون فايدة. من ضمن الفيديوهات اللي وعدتكم فيها واللي لها علاقة بالتفكير الإيجابي أو السلبي هو السؤال عن إذا ما كان الصفر ذو إشارة موجبة أو سالبة. الفرق بين حالاتي المزاجية خلاني أفكر في الفرق بين الأعداد الموجبة والسالبة، فقررت أرسم خط الأعداد. وكالعادة بديت بالصفر، موجب 1 عكس سالب 1، موجب 2 عكس سالب 2، وهكذا، وكل رقم يبعد نفس المسافة عن الصفر. بس لحظة، الرقم الوحيد اللي يكسر ذا القاعدة هو الصفر. ليش الصفر بدون إشارة؟ إذا كل رقم موجب معكوسه هو الرقم السالب، وش معكوس الصفر؟ عشان نعرف ذا الجواب لازم نعرف وش الصفر أصلا. الصفر يمثل ولا شيء، معناها معكوسه الكل شيء. الما لا نهاية. بس في خط الأعداد الما لا نهاية هنا بعيد جدا عن الصفر، في امتداد لا متناهي. بس لحظة، احنا بدينا هنا عند الصفر، عند الولا شيء، والما لا نهاية تمثل الكل شيء، يعني مفروض تشمل الأعداد السالبة بعد. على كذا خط الأعداد هو تمثيل احنا سويناه عشان نفهم الأرقام، بس التمثيل الحقيقي يمكن ما يكون خط، يكون عبارة عن حلقة لا منتهية تبدأ بالصفر وتنتهي عنده. حتى لما يوصل العد إلى 9 نحتاج الصفر عشان نبدأ دورة جديدة للأعداد، وبعدها يدخل صفر ثاني لما نوصل لل19 عشان نبدأ دورة جديدة مع 20، وهكذا. الصفر بعد أزلي غير منتهي، يخلي الأعداد تبدأ من الولا شيء وتكبر للما لا نهاية، بحكم أنه يبتدي من عنده كل شيء وعنده برضو ينتهي كل شيء. ممكن نعتبره بدون إشارة وبنفس الوقت بكل الإشارات. فعليا يعتبر الصفر رقم حيادي ما له إشارة، لا سالب ولا موجب، ويعتبر هو الرقم اللي يفصل بين الأعداد الموجبة والسالبة. لكن تطبيقيا، تحديدا في تطبيقات البرمجة اللي تستخدم أرقام النقطة العائمة لتمثيل الأعداد الصحيحة، النقطة العائمة تعني إن ما في عدد معين من الخانات قبل أو بعد الفاصلة العشرية، يعني الفاصلة تقدر تعوم. وبكذا في برمجة النقطة العائمة ممكن يكون عندنا عدد نسبي صغير جدا لكن أساسه عدد موجب أو سالب. في ذا الحالة ممكن يكون عندنا صفر موجب أو صفر سالب. الصفر الموجب يمثل الاقتراب من الصفر من جهة اليمين، والصفر السالب يمثل الاقتراب من الصفر من جهة اليسار، زي في الكالكولس. على طاري الكالكولس، تذكرت في فيديو ثاني يبغالي أسويه اللي هو عن فائدة الكالكولس، عشان كذا بنهي ذا الفيديو هنا عشان أروح أجهز باقي الفيديوهات. إذا عجبكم هالفيديو لا تنسون تسوون له لايك وشير وتشتركون في القناة للمزيد من الفيديوهات. تابعوا الفيديوهات اللي فاتت وتابعوني على تويتر @mathpyhanan. أشوفكم في الفيديو الجاي. Until then, keep calm and love math. سلام.